خاص بجروب الخريجين. شوف الكورنيش، شوف الموج ما شاء الله، كسر الحديد السياج. شوف الشارع قفل، النجم جاء الحين شفته. يا ساتر، ما ادري ايش علاقة نجم في الموضوع، بس انه ايش، شوف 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 شوف. يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر. هذا الموجة طول عمره والله. بس ايش مضرب. لا لا شوف الموج كيف. اوه ماي جاد، واو.